إيوا تقولوا الكلام مقاد الله يجازيكم بخير، وما تخلطوا ليناش بين الأمور، راه كنقول لكم راه السياسة هذه، السياسة راه واعرة وكيسمعوا المواطنين وخصهم يسمعوا كلام صحيح ودقيق ويكون متأكد منه، راه الفتنة فعلا نائمة لعن الله إلى آخره. خليك كاينة واحد القضية، أنا اللي عطى الله عطاه، ما تحسبش لي، أنا دابا رئيس حكومة ديالكم بقى لي معكم طول الله العمر قل من عام، بغيتكم تعتقوا الرئيس الحكومة الجاي الله يجزيكم. واش الناس كيجيبوا باش مواضيع بحال هكذا يتكلموا عليهم في دقيقة و40 سنتيم؟ اش دار لك السي الراضي؟ الحمد لله انت في الاجتماع عمرك كنت رئيس حكومة. هما ما تيحدولوش الوقت. النواب الوقت ديال طرح السؤال محدد، ولكن الرأي ديال تجيب رئيس الحكومة وتقول له تكلم في دقيقة و40 ثانية على التعمير ولا وهي كنتفلاو هنايا في الحق. بصدد وهذا هو المعقول. لا لا لا، هذا قلت لك غير عالجوا هذا الشيء لذاك رئيس الحكومة اللي جاي، ما أنا الله يعاونكم. احنا بصدد السيد الرئيس، نحن بصدد مراجعة النظام الداخلي. إن شاء الله، إن شاء الله. ما سربي عافاك. تعمل الحكومة على تعميم التغطية بوثائق التعمير وتحيين المتجاوز منها واستصدار وثائق التعمير. أنا كيعجبني أنا نجاوب ماشي نقرأ، كيعجبني نقول لكم الحقيقة ماشي ندير لكم التشاش ونتسمى راه خرجتوا وربحنا، راه ما درنا والو بهذه الطريقة هذه. خاصني نجاوبكم بالكبدة ديالي وتعرفوا واش هذا على حق ولا كنخربق عليكم. هذا هو اللي مهم.